السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. دائما باقين في إطار المراجعة الشاملة للاستعداد لموحد السادس ابتدائي. ما بقاش بزاف، يعني باقين ساعات معدودة على الموحد. بالتوفيق لكم جميعا. كنتمنى لكم يا ربي يكون الامتحان سهل وتكونوا من المتفوقين والمتفوقات هاد السنة بإذن الله. في هذا الفيديو قررت انني نراجع معكم شويه لا كونجوغيزون او الصرف التحويل باللغه الفرنسيه. انا متاكده انكم حفظتوا لي فيرب في جميع لي طون، لي تيرمينيزون ديال شاك طون. داكوغ، دونك دابا جلس في شي بلاصه، تكونسونطراو مزيان وركزوا معايا. بحال اللي غادي ديروا اختبار لراسكم، شوفوا شنو شادين شنو ما شادينش. الا تنسات لكم شي حاجه تفكروها في هذا الفيديو. غادي ان شاء الله غادي نطرقوا لجميع لي طون اللي عندكم. دونك اول حاجه نشوفوا لي طون اللي عندكم. قلنا البريزون، لو بريزون هو الحاضر، لو فيتور سامبل هو المستقبل البسيط، لو باسي كومبوزي هو الماضي، l'imparfait. وعندكم كذلك لو كونديسيونيل بريزون. لو كونديسيونيل بريزون هو ملي كيكون شرط. كونديسيون هو شرط، خصوصا ملي كتكون جمله كتبدا بسي، اذا. دونك سي لو فيرب غادي يتصرف لنا في الكونديسيونيل بريزون. داكوغ، كاينين جوج انواع ديال الاسئله. النوع الاول اللي غيقدر يقول لك، اللي غادي يعطيك لو طون وغيقول لك صرف ليا لو فيرب في هاد لو طون. داكوغ، دونك هذه سهله، كتكون عارف غير كتكون خاصك تكون عارف غير لي تيرمينيزون و غير لي تيرمينيزون ديال داك لو طون. اما النوع الثاني ديال الاسئله هو ما كيعطيكش لو طون، كيقول لك كونجوغ لي فيرب. داكوغ، دونك انت شنو كدير؟ كتقرا ديك لا فراز، قرا الجمله وشوف وشوف كاينين des indicateurs، يعني مؤشر، des indicateurs de temps، يعني مؤشرات ديال الزمان. مثلا الا لقيتي دومان، شنو هي دومان؟ هي غدا. دونك لو طون اوتوماتيكمون فاش غيتصرف؟ في لو فيوتور. داكوغ، مثلا الا غادي تلقى ايير، شنو هي ايير؟ البارحه، يعني لو فيرب اللي عطاوك فاش غتصرفو؟ في لو باسي كومبوزي. لاني ديرنيير، لاني ديرنيير هي السنه اللي فاتت او العام اللي فات، اذا في لو باسي. مثلا الا كيقول لك مانتونون، الان، دونك فاش غتصرف لو فيرب؟ في البريزون. دونك كونوا ذكيين في هذه المساله. الا حددوا لكم لو طون مزيان، ما حددوا لكمش قراو لا فراز كيف قلت لكم وقلبوا على لي زانديكاتور دو ليو دو طون، هما اللي غادي يدللوكم على الفعل فاش غادي نصرفوه. داكوغ، هذه اول حاجه. ثاني مساله، حنا كنعرفوا ان لو فيرب فيه ثلاثه ديال الانواع او لا 3 جروب. لي فيرب دو بروميير جروب، لي فيرب دو دوزيام جروب، اي لي فيرب دو تروازيام جروب. الافعال كيتصنف لثلاثه الانواع: المجموعه الاولى، المجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه. لي فيرب اللي كيكونوا في المجموعه الاولى تيرمينيزون ديالهم كيكونوا كيساليو ب او ار. داكوغ، اي فعل لقيتي فيه او ار فهو فيرب دو بروميير جروب. داكوغ، ندوزو للدوزيام جروب. الدوزيام جروب لي فيرب كيكونوا كيساليو ب اي ار، وكاينين كذلك طبعا دي زيكسيبسيون، يعني هو كاينين استثناءات. واخا كتلقى عنده اي ار فهو كيكون ديال تروازيام جروب. لو فيرب دو تروازيام جروب عندهم بزاف ديال لي تيرمينيزون، مثلا دي ار او، مثلا اي ار. داكوغ، مثلا ار او، دي ار او. داكوغ، كاينين بزاف ديال لي تيرمينيزون في تروازيام جروب. هاد الفيديو بما انه شامل فغنهضر بالزربه وغنهضر عموما. داكوغ، اللي باغي التفاصيل يرجع للفيديوهات القدام. فيديو اللي كيكون متخصص في كل طون. كاين ديال لو بريزون، لو باسي كومبوزي، لو فيتور سامبل، لو كونديسيونيل اي لامبارفي. ندوزو دابا نتذكروا لي تيرمينيزون ديال شاك طون. دونك نبداو كيف ما قلنا بلو بريزون. قلنا لو بريزون هو الحاضر. دونك لي تيرمينيزون ديال البريزون هو او اس بالنسبه للبروميير جروب. داكوغ، دونك او اس، او ان اس، او زد،
ENT. بالنسبة للدوزيام جروب IS IT I2S ONS I2S EZ I2S ENT. D'accord. طبعا بلي برونوم بيرسونيل اللي هما je tu il ou bien elle nous vous il avec S ou bien elle avec S. d'accord. بالنسبه للترميزون ديال التروازيام جروب فكاينين بزاف كل فيرب كيفاش كيتصرف. داكوغ. ندوزو لي زيكزامبل. دونك لاحظوا معايا هاد لي زيكزامبل. بالنسبه لافوار اتر فهما كيتعتبروا من لي فيرب دو تروازيام جروب. داكوغ. il change complètement. donc ما كيبقاناش غير لو راديكال وكنزيدو لا تيرمينيزون كيتحولوا كاملين. دونك اتر و افوار كنصحكم انكم تكونوا حافظينهم في جميع لي طون في جميع الازمنه. دونك je suis tu es elle est nous sommes vous êtes ils sont. ردوا مزيان ردوا البال مزيان كيفاش كيتكتبوا. avoir j'ai tu as. donc j'ai هكا tu as il a nous avons vous avez ils ont. نمشيو l'exemple ديال verbe de premier groupe. le verbe de premier groupe هاد er قلنا كيسالي ب er كنحيدوها. داكوغ. كنحيدوها وكنزيدو لا تيرمينيزون ديال بريزون اللي هي EES EONS EZENT. donc je chante tu chantes il chante nous chantons vous chantez il chante. نمشيو الفيرب دو دوزيام جروب اللي هو لو فيرب finir. donc finir كيسالي لنا ب er كنحيدو er et on ajoute la terminaison ديال présent. donc كيولينا le verbe je finis tu finis il finit nous finissons vous finissez ils finissent. d'accord. le verbe aller c'est un verbe de troisième groupe. il change complètement كيتبدل كامل ما كيبقاناش لو راديكال. donc حفظوه je vais tu vas il va je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont. d'accord. ندوزو الدوزيام طون اللي هو لو باسي كومبوزي. لاحظوا معايا بالنسبه لو باسي كومبوزي شنو هي القاعده لا ريغل جينيرال دو بارتي دو دو ديال لو باسي كومبوزي سي l'auxiliaire être ou bien avoir au présent plus PP اللي هو le participe passé. d'accord. donc القاعدة ديال passé composé هو l'auxiliaire être ou avoir au présent plus le participe passé. قلنا كاينين افعال اللي كيتصرفوا مع avoir وكاينين دي فيرب اللي كيتصرفوا مع être. لي فيرب ديتا كيتسموا لي فيرب ديتا ولي فيرب ديتا كيتصرفوا مع être. حفظوهم كاينين بزاف. داكوغ. كنتمنى تكونوا حافظينهم باش تعرفوا لي فيرب اللي كيتصرفوا مع être ومع avoir. دونك كنصرفوا لوكسيليير être ولا avoir في البريزون. داكشي علاش قلت لكم ضروري خاصكم تكونوا عارفين être و avoir كيفاش كيتصرفوا في البريزون. وكنزيد عليها البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. دونك لو فيرب كدير له او اكسون في الاخر. داكوغ. نشوفوا دي زيكزامبل. دونك لاحظوا معايا هاد لي زيكزامبل être و avoir. j'ai été tu as été elle a été nous avons été vous avez été ils ont été. هذا هو هذه هي لا كونجيغاسيون ديال être في الباسي كومبوزي. بالنسبه لافوار j'ai eu tu as eu il a eu nous avons eu vous avez eu ils ont eu. سالينا من افوار و être. ندوزو لي فيرب اخرين كنتاكد واش لو فيرب كيتصرف من مع افوار ولا مع être. مثلا شونتي كنبدا نقول شونتي واش كنقول جي شونتي او جو سوي شونتي. جي شونتي دونك كيتصرف مع افوار. d'accord. donc j'ai chanté tu as chanté il a chanté nous avons chanté vous avez chanté ils ont chanté. بالنسبه الفينير واش كنقول جي فيني او جو سوي فيني. جي فيني هو انهيت عملي. جي فيني مون طرافاي. مي كنقول جو سوي فيني هي انتهيت يعني بحال جو سوي فيني. ما يمكنش نقول جو سوي فيني كنقول جي فيني. دونك انا ساليت شنو جي فيني مون طرافاي. داكوغ. ماشي اللي ما كيرجعش عليا انا تيرجع على حاجه اخرى.
Donc, مع avoir. J'ai fini, tu as fini, il a fini, nous avons fini, vous avez fini, ils ont fini. Donc, aller. Le verbe aller, أنا مشيت. ياك أنا كيرجع لي أنا. Donc, مع être. Je suis allé. ما كنقولوش j'ai allé. D'accord? Je suis allé. Donc, je suis allé. Le verbe مي كيتصرف مع être. ردوا البال l'accord. ردوا البال لاكورد. يعني اش كيعني لاكورد؟ هي الا كانت بنيته غنزيدو لا او، وإلا كان بلوريال غنزيدو اس، وإلا كان بنيته بلوريال غنزيدو او اس، وإلا كان دري بلوريال دراري بلوريال غنزيدو غي اس. داكوغ؟ فاش كنزيدو في البارتيسيب باسي يعني في لو فيرب. جو سويز الي. دابا انا بنت غنقول جو سويز الي غنزيد او. الا كان ولدو قال جو سوي الي ما غنزيدو له والو. tu es allé. نتيا غنزيدو لا او، انت ما نزيدوش. il est allé بلا او، ولكن الا قلت elle est allée بنت هي مشات elle est allée غادي نقول elle est allée غادي نقول غادي نزيد او اكسون. nous sommes allés nous الا كنا حنا بنات nous غنزيد او اكسون ديال البنات ونزيد اس ديال بلوريال. vous êtes allés يعني نتوما الا كنتو بنات نتوما مشيتو غنزيد او اكسون ديال الفيمينا وعاد نزيد اس ديال بلوريال. ils sont allés غادي نزيد غي اس. elles sont allées غنزيد او اكسون ديال الفيمينا وعاد اس. ردوا البال مزيان للباسي كومبوزي. ندوزو الفيتور سامبل. دونك لاحظوا معايا بالنسبه للفيتور سامبل كيفاش كنصرفوا اي فيرب في الفيتور سامبل. دونك لو فيرب اون ليس لو فيرب تيل كيلي، كنخليو لو فيرب بالاو ار ديالو ولا باي ار ديالو، المهم تيل كيلي. داكوغ؟ لو فيرب كنزيدو ليه لي تيرمينيزون ديال لو فيتور اللي هما اي اس ا او ان اس او زد او ان تي. داكوغ؟ يلا نشوفوا لي زيكزامبل. لاحظوا معايا كيفاش كنصرفوا اي فيرب في الباس في الفيتور سامبل. داكوغ؟ دونك بالنسبه لاتر دائما كيبدا بسوري. داكوغ؟ سوري او افوار اوري. عقلوا وكنزيدو لي تيرمينيزون ديال لو فيتور. داكوغ؟ Donc, être, je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. وبالنسبة لأvoir, j'aurai, tu auras, il aura, A-I-A-S-A. Nous aurons, vous aurez, ils auront. D'accord? بالنسبة le verbe premier groupe, كنخليوه كله. ها هو شانتي كنخليو شانتي كامل وكنزيدو لي تيرمينيزون ديال الفيتور. chanterai, tu chanteras, il chantera, nous chanterons, vous chanterez, ils chanteront. هادي او. داكوغ؟ نمشيو للفينير. كذلك في لي فيرب دو دوزيام جروب كنخليو لو فيرب تيل كيلي. فينير ها هو كامل وكنزيدو لي تيرمينيزون ديال الفيتور اللي هي ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. دونك je finirai, tu finiras, il finira, nous finirons, vous finirez, ils finiront. نمشيو لو فيرب aller اللي هو فيرب دو تروازيام جروب. قلنا il change complètement كيتشونج عليه ما كيبقاش غير لو راديكال. j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. D'accord? ندوزو دابا باش نشوفو شنو بقالنا l'imparfait ou le conditionnel présent. Donc بالنسبه l'imparfait. D'accord? L'imparfait بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب. le verbe ديال premier groupe. Donc il a le verbe de premier groupe كنحيدو داك er et on ajoute les terminaisons ديال l'imparfait اللي هما AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT. D'accord? Oui, là quel verbe de deuxième groupe I2S AIS I2S AIS c'est هي tu, il, I2S AIT, nous, I2S IONS, vous, I2S IEZ, ou il avec S, I2S AIENT. D'accord? هما les terminaisons ديال l'imparfait. نشوفوا les exemples. Donc لاحظوا معايا le verbe suivant sont conjugués à l'imparfait. D'accord? Donc, le verbe être, j'étais, tu étais, elle était, nous étions, vous étiez, ils étaient. Le verbe avoir, j'aurais, tu aurais, il aurait, nous aurions,
vous auriez, ils auraient. Le verbe chanter, on a le verbe de premier groupe, كنحيدو هاد ER, d'accord? On laisse le radical et on ajoute la terminaison de l'imparfait lié à IS, AIS, AIT, IONS, EEZ, AIENT. Donc, je chantais, tu chantais, il chantait, nous chantions, vous chantiez, il chantait. Le verbe finir, c'est un verbe de deuxième groupe qui كنحيدو IR et on ajoute la terminaison de l'imparfait. Je finissais, tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il finissait. Le verbe aller, c'est un verbe de troisième groupe. L'imparfait, كنحيدو ER et on ajoute la terminaison de l'imparfait. J'allais, tu allais, il allait, nous allions, vous alliez, ils allaient. D'accord? بقالنا le conditionnel présent تعرفوا على la terminaison dialogue كيفاش كنصرفوا اي verbe في le conditionnel. Après نشوفوا des exemples. Les terminaisons ديال le conditionnel présent كنشدوا le verbe كنخليوه كيف هو. D'accord? Et on ajoute les terminaisons ديال l'imparfait. عقلوا. Donc le verbe, on laisse le verbe tel qu'il est et on ajoute la terminaison ديال l'imparfait. نشوفوا des exemples باش تفهموا اكثر. لاحظوا معايا هاد لا ليست ديال لي فيرب qui sont conjugués au conditionnel présent. D'accord? Donc بالنسبه لêtre ou avoir, je serai, tu serais, il serait, nous serions, vous seriez, il serait. Avoir, j'aurais, tu aurais, il aurait, nous aurions, vous auriez, il aurait. Ces terminaisons مصرفين في l'imparfait. قلنا chanter, قلنا في les verbes de premier groupe, on laisse le verbe tel qu'il est, ER dialo et on ajoute la terminaison de l'imparfait, d'accord? Donc chanterait, tu chanterais, il chanterait, nous chanterions, vous chanteriez, il chanterait. Les verbes de deuxième groupe, كنخليهم كيف ما هما وكنزيدو لهم les terminaisons ديال l'imparfait. Donc je finirais, tu finirais, il finirait, nous finirions, vous finiriez, il finirait. L'être, بالنسبة aller, donc aller, j'irai, tu irais, il irait, nous irions, vous iriez, il irait, d'accord? Donc كنتمنى من القلب يكون فادكم هاد لي فيرب. بالنسبة لي فيرب دو بروميير جروب دوزيام جروب راه يعني هما ساهلين، غير حفظ القاعدة وطبقهم. ركزوا مزيان في لي فيرب دو تروازيام جروب، d'accord? Être ou avoir ou aller, prendre, بزاف ديال لي فيرب دو تروازيام جروب. دونك بالتوفيق لكم جميعا. ما عرفتش غنتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. الا كان كلشي مكتب. يلا خليتكم على خير.